ورحمة الله وبركاته. معاكم اخوكم حسين السفاح. طبعا مثل ما وعدتكم، هاي Clash of Clan مهكرة باللغة العربية، وتقدر تطب clan وتقدر تدعم وتسوي حروب. وهاي هي قلعتي ب Clash of Clan، وهذا هو clan ي، هذا هو clan ي حبيب قلبي. شوف ال clan، وشوف ال clan، هذا هو مالتي ال clan، وهاي قلعتي، وهاي Clash of Clan هكرة. بس اني ما راح اقدر اطر رابط الا اشوف 1000 مشترك بالقناة، اشوف 1000 مشترك بالقناة يلا انزل رابط اللعبة، لان تعبت اهكركم العاب، لا حد يعلق ولا حد يطلع، فقط مشاهدة. انا اريد تعاليق ومشاهدات، واريد 1000 مشترك بالقناة، وهذا كود يعني يحصل 1000 like، لان هاي تعبت عليه حيل يلا جبته. وهذا ال clan قبالكم، وهذا الولد هلا شلونه قلت لاني، وتحياتي اخوكم حسين سفاح. وهاي مال الجدد بعدنا منزلهن، و Clash of Clan مهكره وجاهزه، وتقدر تسوي حروب وتقدر تعمل اي شيء. وهذا البيت level 10 max، والتعويذات كلهن max. شوف اللغه العربيه مصنع التعويذات، وهذا هو ال clan اللي قلت لكم عليه. اطلب لكم دعم، احتاج الى قوات تعزيز مثلا. هسه شوي انتظر هنا يجي الدعم، واخوكم الزغير حسين السفاح. وتنسون لازم يوصل 1000 like، ومتابعين القناة لازم يصيرون 1000 يلا انزل الرابط. اخوكم حسين السفاح، في امان الله.